الله وبركاته. اليوم نكملو ال cours ديال ال chimie على موقع www.exomaroc.com. اليوم غادي نشوفو la confession dissociation على موقع www.exomaroc.com. Alors قبل ما نشوفو هذا ندير واحد ال rappel بالنسبة لل réaction اللي قرينا. Alors عندنا واحد A درنا زائد B، واحد المحلول A زائد B، alors كيعطينا D زائد C. Alors اذا كان عاطيك ال prof نشوفو بعض الرموز symbole. Alors الا كان عطيك ال prof هكا égal، يعني اش كيعني بهذا؟ كيعني ان الشحنة ديال هذا كتساوي الشحنة ديال هذا، صافي. او كيعني ان l'atome ديال هذا كيساوي l'atome ديال هذا، c'est simple. اما الشحنة كيتساوى اما l'atome كيتساوى. Alors الا حطنا نديرو exemple، حطنا السهم في هذا الاتجاه هذا، يعني ان التحول الكيميائي ينزح نحو الاتجاه المباشر، يعني ان التحول الكيميائي، التحول هذا A زائد B كينتج لنا B زائد C، c'est simplement A زائد B كينتج لنا B زائد C، صافي. وحيت كيكون A زائد B كينتج لنا B زائد C، واختفى واحد من هاد A ولا B، اختفى ما بقاش في المحلول، كتسمى réaction totale، صافي. وإلا ما اختفاش كيتسمى réaction limitée. Alors دابا نشوفو كيفاش. وإلا كان عاطينا السهم من الجي، صافي، يعني ان A و B كيعطيونا او D و C كيعطيونا A و B، حيت كنشوفو ان التحول الكيميائي ينزح في الاتجاه المعاكس، صافي، في الاتجاه المعاكس، c'est bien. الا كان عاطينا هكا وعاطينا هكا، اش كيعني هذا؟ كيعني ان التحول الكيميائي ينزح نحو الاتجاه المباشر والاتجاه المعاكس في آن واحد، صافي، في وقت واحد. أنه هذا A زائد B كيعطينا A زائد B، محلول A زدنا لواحد المحلول B كيعطينا محلول D زائد C، وحيت كيتكونوا هاد D زائد C كيتعاودوا يتفاعلوا بجوج وكيعطيونا A زائد B، صافي، c'est bien. Alors نمحيو هذا. فوقاش كنقولوا réaction totale و réaction limitée؟ Alors كتبوا هنا، ندير واحد الجدول باش نفهمو مزيان. Alors كيما هذا عندنا A زائد B، اشنو كيعطينا؟ كيعطينا C زائد D، صافي. Alors A نديرو le coefficient stœchiométrique ديالنا. Alors عندنا هنا A وهنا B وهنا C وهنا D، صافي. Alors في الحالة état initial، اشنو كيوقع؟ الحالة البدئية كيكون عندنا nombre de moles ديال هذا n A ديال هذا و n initial ديال B، ومازال ما وقع والو. هنا كيكون عندنا صفر صفر، n initial ديال C و n initial ديال D. في الحالة في état final ما كيكون عندنا مازال ما نتجنا هاد C و D. Alors en cours، يعني en cours بدلنا التفاعل ديالنا، يعني انه اش كيوقع؟ n initial A كتنقص منها واحد ال x، صافي، وهذا n initial B كتنقص منها واحد ال x. قدام x اش كانو كيكون؟ كيكون la coefficient ديالنا A x هنايا وهنا B x، صافي. هنا شنو كينتجنا؟ كينتجنا C x وهنا D de x، صافي. في الحالة النهائية état final، هنا فاش كيتغير هذاك المسمات، الا كان عندنا réaction، بالنسبة لل réaction كتبوها هنايا في état final، بالنسبة لل réaction totale، بالنسبة لل réaction totale اش كيكون عندنا؟ كيكون عندنا هنا صفر صفر، صافي، كيكون عندنا هنا صفر صفر في واحد، اما هذا ولا هذا كيكون عندنا صفر، صافي، اما هذا يعطينا صفر ولا هذا واحد من المحاليل فهادو كيختفي في الحالة ديال réaction totale. اشنو كنكتبو؟ كتبو I initial ديال A ناقص A x اش max، صافي. حتى بالنسبة لهذا. I initial ديال B ناقص ديال هكا B ناقص B x max. صافي، هنا كتكون عندنا C x max كما هذا، وهنا D x max. صافي، alors دابا كنحاولوا كيفاش كنقدروا نجبدوا هاد x max هادو. اشنو قلنا؟ حيت كنكتبوا réaction totale، يعني ان x max، يعني ان هاد ال partie كاملة كتساوي صفر. On appose، كنحطو on appose، هادشي غير تذكير. N initial ديال A ناقص A x max كيساوي صفر. صافي، ومن هنا كنجبدو x max. x max هنا، x max نسميوها وحده لان عندنا جوج x max. واحد شحال كتساوي؟ الا جبنا هذا لهنا نهبطو لواحد، يعني N initial ديال A على le coefficient A. صافي، وعندنا الحالة الثانية هي هذه ديال B، يعني ان N i ديال B هنايا ناقص B x max deux كتساوي لنا صفر. كنديرو x max deux كتساوي لنا N initial ديال B على ال coefficient B ديالنا. صافي، alors دابا شكون فيهم x max؟ x max هي اللي صغيره، اللي صغيرة فيهم هي اللي كنختاروها x max. صافي، x max égal اصغر من ديال x max deux و x max 1. اللي صغيرة فيهم، اللي لقيناها صغيرة هي اللي كنختارو. علاش اللي صغيرة فيهم هي اللي كنشوفوها انها كتفاعل؟ صافي، اما بالنسبة لل réaction totale، هذه بالنسبة اشنو قلنا؟ بالنسبة لل réaction totale. اما بالنسبة لل réaction limitée، اشنو كيكون عندنا؟ ما كيكونش عندنا x max. Alors هنا عفوا، بالنسبة لهذا هو réaction totale. بالنسبة لل réaction totale، اش كيكون عندنا؟ x f مالها؟ كتساوي لنا x max. صافي، max. صافي، x f كتساوي لنا x max بالنسبة لل réaction totale. اما بالنسبة لل réaction limitée، بالنسبة لل réaction limitée، c'est simple، ما كنكتبوش x max، ما كتكونش عندنا x max، كتكون عندنا x f. بلاصة هاد max هادي كنحيدوها هكا، كتكون عندنا x f في الحالة النهائيه، يعني انه x f، x f، x f، يعني ان ما اختفاش حتى متفاعل عندنا هنايا. هنا في x max كيختفى اما A ولا B. في réaction limitée ما كيختفيش حتى عنصر عندنا. صافي، réaction كتبوها هنا réaction، شي راه قريناه في الباكي، كنديرو لو سكير limitée، ولكن هادشي ضروري بزاف بالنسبة لهادشي فيهم. Réaction limitée كيكون عندنا x f. Alors دابا نشوفو الشرح ديال le coefficient اللي عندنا هنايا dissociation. Alors le coefficient dissociation هي كنرمزو لها الفا. كما كنشوفوا، الفا شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا ال nombre de moles de A dissociation à l'équilibre مقسومة على ال nombre de moles de initial بالنسبة ل A، بالنسبة للعنصر A. Alors بالنسبة هنايا اشنو غنديرو؟ هاد l'exemple هذا. Alors nombre de، نحيو هاد état final ونخدموها هنايا. اما كنخدمو بهاد الكتابة هادي، بهاد الكتابه، اما كنخدمو بهاد الكتابة ديال الفا، واغلب التمارين كيخدموا بهاد الكتابة الالفا لانها هي اللي كتخدم لنا بالنسبة لل pression، حيت نوصلوا partie ديال ال pression مسائل كنخدموا بزاف بهاد les coefficients هادي. Alors هنايا شنو قلنا؟ قلنا ان الفا شنو كتساوي؟ كتساوي nombre de moles de A dissocié à l'équilibre. شكون هو؟ هو هذا اللي عندنا هنا. صافي، هذا كنديرو encore هاد ناقص A x ولا ناقص x ولا ناقص جوج x. هاد A و B راه اعداد، يقدر يكون هنا واحد، يقدر يكون هنا خمسة، ستة، سبعة. هنا اغلبية كيكون واحد، يعني بحال قلتي x. يعني هنايا شنو كيكون عندنا؟ A x مقسومة على اش؟ Le nombre de moles état initial ديال A هو هذا N i ديال A، c'est simplement. Alors حنا بغينا A x شحال كتساوي؟ يعني ان A x شحال كتساوي؟ A x كتساوي alpha N initial ديال A. صافي، يعني. هاد الكتابة هادي تقدر تولي ax، تقدر نحيدوها ونكتبو ناقص alpha n initial ديال A. هادشي نشوفوه بزاف في التمارين بالنسبة les coefficients اللي عندنا هنايا. Alors نتمنى انكم فهمتوا هاد ال coefficient، c'est simple. Alors دابا نشوفو équilibre chimique. فوقاش كنقولو équilibre chimique؟ نحيو هادشي. Équilibre chimique نكتبوها هنايا، هي équilibre chimique، صافي. Alors عندنا واحد التفاعل A plus B كما العادة، plus B اشنو كيعطينا؟ عندنا جوج اسهم C زائد D، صافي. Alors تبعوا معايا غير بشويه، هذا نسميوه ال sens 1 وهذا نسميوه ال sens 2، صافي. Alors حنا نشوفو شكون هو معنى ديال équilibre chimique، لان قليل اللي كيفهم هاد équilibre chimique. Équilibre chimique اش كتكون بعدا؟ Delta G، delta G شحال كتساوي لنا؟ Zéro، صافي. ال variation totale de équilibre كتكون كتساوي لنا zéro. وبالنسبة لل réaction، réaction totale اش كيوقع؟ Delta G شحال كتكون؟ سالبه ولا موجبه؟ كتكون سالبه. La variation totale d'équilibre كتكون سالبه. دابا نرجعوا شكون هي équilibre chimique. الا كانت delta G كتساوي لنا zéro كنقولوا équilibre chimique. الا كان التعريف ديالها، نشوفوا التعريف ديالها. Alors في بداية التفاعل T initial، صافي، بداية التفاعل ديال A و B اش كيوقع؟ ينحاز التفاعل نحو ال sens واحد. هادشي راه فهمنا، يعني التفاعل كينزح ال sens 1 باش كيتجنى C و D، صافي. حيث ينزح الى رقم واحد اشنو كيوقع؟ تكون السرعة التفاعل، السرعة ديال التفاعل باش ينتجوا لنا هاد ال C و D كتكون سريعة، يعني ان V 1 نسميو هذه V 1 كتكون سريعة كبيرة، صافي. وكتكون وحيت كيتجنى هاد ال C و D في نفس اللحظة كيولي التفاعل في ال sens 2، صافي. وهاد التفاعل في ال sens 2 اش كيكون؟ كيكون V 2 السرعة ديالو اش كتكون؟ بطيئه. علاش؟ لان A و B في البداية كيكون عنده التركيز كبير، التركيز ديال A و B كبير في البداية، فهمتي؟ في البداية ديال التفاعل كيكون التركيز ديالو كبير، يعني عليها كتكون السرعة كبيرة، حيت كينتج هذا كيكون خافض ما يسمى بالتركيز، فهمتي؟ وكينتج لنا هاد ال C و D وكيعطينا واحد A و B اخرى وكيكون السرعة ديالو V 2. اش كيوقع؟ تبع معايا، مع مرور الزمن V 1 اش كيوقع لها؟ كتنقص السرعة ديالها، وفي نفس اللحظة V 2 اش كيوقع لها؟ كيرتفع السرعة ديالها. وفي واحد اللحظة معينة اش كيوقع؟ كيولي السرعة V 1 ديال التفاعليه كتولي كتساوي V 2، وهذا ما يسمى ب équilibre chimique. هنا في كتوقع ما يسمى بكلمه équilibre chimique، c'est simplement. Alors كنديرو نعرفوا انه كاين بعض التساؤلات كيفاش نعرفوا انه هاد réaction هذا واش في ال sens 1 ولا ال sens 2. C'est simple، كتكون عندنا K، ياك كنحسبوا عاوتاني في اللحظة K finale، صافي. كتكون عندنا K initiale، حنا كنحسبوا في K في اللحظة K concentration اشنو هادي؟ Équilibre de équilibre، constante de équilibre، ياك constante de équilibre كتسمى constante de équilibre. كيكون التركيز ديال كما كنعرفوا C fois التركيز ديال C fois D، صافي، مقسومة على التركيز ديال اش؟ A fois B، هادشي هي التذكير، صافي. الا كان A و B كيرتفع، تصور A و B كترتفع، اشنو كترتفع زعما؟ يعني انه ال sens deux، يعني انه كيتنتج لنا A و B، فهمتي؟ يعني انه ال sens deux، ها انت في ال sens deux C و D كيتفاعلوا وكينتج لنا A و B، يعني A و B كيرتفع. الا ارتفع لنا A و B اش كيوقع لهذا؟ كينخفض، يعني K الا كانت كتنخفض يعني انها sens deux، صافي، sens deux، c'est simple. الا كان K كترتفع يعني C و D راهم كيرتفعوا. الا كانت C و D كيرتفعوا يعني ان C و D يتم الانتاج ديالهم، كيتم الانتاج ديالهم، يعني sens 1، يعني A و B كيتفاعلوا وكينتج لنا C و D، عليها كترتفع C و D. يعني الا كانت K كترتفع يعني sens 1، c'est simple. Alors هنا الا كان عندنا اغلبية كيكون le coefficient هنايا، le coefficient هنا كتكون عندنا coefficient هنايا A B C و D، صافي. هنا كيكون عندنا اش؟ كيكون هنا الاس. الا كان عندنا هكا كيكون عندنا اس C، اس D، اس A، اس A هنا، وهنا اس، صافي. وهنا كتكون في اللحظة finale، كنكتبو هنا finale، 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 اما finale اما كنكتبو équilibre، وحده فيهم، finale ولا équilibre راه بحال بحال، في اللحظة finale ولا لحظة équilibre راه بحال بحال. Alors نتمنى انكم فهمتوا هادشي مزيان. نتلاقاو فيديو جديد بالنسبة لل chimie. نتمنى لكم حظ موفق في الدراسة ديالكم.